6 جرايد. ما استحوني؟ ها؟ ما استحوني؟ 6 جرايد يا ظالم. قول وحدة، ثنتين، ثلاث، ست مرة واحدة. عز الله رحت فيها. لا، على طول اعدام. لا، لازم ينسجن اول شيء وياكل كيمو دال، بعدين سجن. لازم تنسجن وتاكل كيمو دال وخبز يابس وبعدين اعدام. اعدام؟ اعدام. اخ لو انا قاضي. الله هداك يا اخوي، يا اخوي الواحد معرض للخطا وبني ادم مو معصوم. اي خطا؟ 6 جرايد بعد تكون خطا؟ لو قلنا واحدة ثنتين قلنا ما عليه، لكن ست. قم وقف، قم وقف على وحده. نعم. على رجول واحد وقف. يلا جيب جايتي. عجيب. اقول يا الاخو. ايش عندك انت بعد؟ في ما درجه وايد كذي. نزل ريولك وقف على رجل ثانية. هني محكمة، عدل في عدل، مفهوم؟ مفهوم، بس طال عمرك تسمح لي في كلمة. تكلم، شو عندك؟ اقول الله يخلي عيالك يا اخوي، تتوسط لي عند القاضي. بل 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 بل، اتوسط لك عند القاضي؟ لو كان جريمة واحدة قلنا ما عليه، لكن ست يا ابويا اعدام اعدام. الا اذا. ها؟ شو الا اذا يا اخوي؟ الا اذا. يعني المسألة فيها بيزات. ايه بيزات. حاضر يا اخوي، انت تدلل، امرك انت ابوي على هالخشب. بس قبل لي الصبح يا ابوي اعدام وخبز يابس. 5000. كم؟ 5000. الله اكبر. شو 5000 وعيب؟ الله اكبر. 5000 وايد يا اخوي، انا انسان فقير. المفروض اطلب 6000 لان عندك 6 جرايم. ارجوك يا اخوي، ارجوك يا اخوي، انا انسان فقير. لو فقير ما سويت 6 جرايم، لا ما رحت بعد. ايش كان لو غني؟ كان الناس كلهم تحت ريولك، مو بكذي؟ شو تقصد يعني؟ لا ماشي. 5000 وايد. ها ايش قلت يا اخوي؟ قلت لك اذا المسألة فيها بيزات براءة. براءة؟ هي إذا المسألة فيها الحمد بيزات. لله. بس يا اخوي ترى 5000 وايد. كل وايد وايد. انا انسان فقير يا اخوي. يا اخي قلت لك لو ما هالجرايم مسويها ما بعيب عليك ولا عليك. شو اسوي يا اخوي؟ لا تعرف ظروفي. الاقدار يا اخوي، الاقدار. لا. اشوف وقفت. لا طال عمرك الحمام. بس انت هني تجلس بامري توقف بامري، مفهوم؟ مفهوم. ليش واقف؟ اجلس. قم اجلس قم اجلس قم اجلس قم اجلس قم اجلس. ها ايش قلت؟ قم. اخ. ايش قلت؟ اسمع يا اخوي، انا بعطيك اللي ترجو امري لله. زين. بس قل لي شو بيصير في قضيتي؟ قلت لك اعتبر المسألة فيها براءة. يعني لازم 5000 يا اخوي. كم تبغي؟ امرنا لله. شوف وين 5000. تبغي شيء اخوي؟ يلا بسرعة هيا. 5000. يلا عاد. صبر.